سمعوني هلا صفقة معدلة للسادة، الليلة قمر جن علي، عين ملونة شوفتها هنا، للديرة وصل أحلى. فزعت لها الغيرة العراقية والشرفاء والفاعلين الخير، وما كان لله ينمو، وهنياله الفاعل الخير، الف هنياله تلقيها بالدنيا وبالاخره. مستمر بالعطاء حسين ابو شنب. هلا والله وهلا، صحت السبعة له، يا جماله من خياله صارت البسملة، إلى قلبي فده أترف من الندى، إلى قلبي فده أترف من الندى، هو عينه هل علينا عشق توه بدا، عشق توه. ما شاء الله ما جل بشر، قطعة من القمر ورموشة تصوب بالجنة نهار بالجنة. ها ها ما جل بشر، قطعة من القمر ورموشة تصوب بالجنة نهار. اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم عجل لوليك الفرج. عين مشرعة، عين مشرعة يا سمر الصعة، عين مشرعة يا سمر الصعة، يا أحلى بشر رب خلق وجهه شميس، بدر 14 يحلش ما رمش، والشيعة تعلب كل سنة ميلاد عريس، والشيعة تعلب كل سنة ميلاد عريس. اجا تاج الراس يشبه العباس، عطره ما ينقاس أحلى من الياس، هذا شيخ الزلم أحلى من النجم، هذا شيخ الزلم أعلى من النجم، هذا بلسم مشى بالدم، هذا هو العشق، هو نبض القلوب، هو حب وحروف، هو نبض القلوب، هو حب وحروف. هلا هلا ومية هلا بالغيرة العراقية واهل الخير واهل الرحمة ما يخلصون، وهذا ما كان للمو. اللهم صل على محمد وآل محمد. الفزعة العراقية، الشرفاء، الفاعلين الخير، هاي الرحمة موجودة. الله يسلمك، شلونك يمه؟ تعالي لي لهنا، شنو فرحتك؟ طباخ وصل، الثلاجة، السخان، الكل شو وصل، التردينه، السندويش راح يصير لك هسه، ايش تردين انت؟ عساكم طيبين، اريدكم طيبين والله. فرحتك شلونها؟ لا زين. شو تقولين للعالم؟ ترحمي للعالم، قول لهم شكرا، رحم الله والديهم. رحم الله والديكم. اي والله، الرحمة والدعاء هاي تسوى الدنيا يمه، الناس الخيرة تريد الدعاء من عندك. اي والله تدعي. يا الهي، اي والله يا الهي، الله يسعدهم والله يعطيهم العافية، كانوا السبب، ويعطيهم الرزق والصحة والعافية ويطول عمرهم يا رب. يطول عمرهم يا رب. العراق مستمر واهل الخير مستمر، ثلاجه وهذا الطباخ، كل شيء هذا شوفوا شنو يستي. خليكم ويانا، راح نجهز السقف ونجهز الغراض، وباقين فريق انقاذ الفقراء حسين ابو شنب، الناس الشاهده العراقيين اهل الفزعه يتابعونه، واهل الخير ما يخلصون. في مال الله. موت موت وقهر شرف المنتظر، موت موت وقهر شرف المنتظر، يا شماته وش حالاته برغ الهاشمي، سوده من حيدره سيد القنطرة، سوده من حيدره سيد القنطرة، هذا سور الرافضية واحنا بنحتمي. ما شاء الله طالع الحسن زال ثمرا، ونجوم السماء من وجه ضوان، من وجه ضوان. اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم عجل لوليك الفرج. شاعرها ذرية الزهراء سيد محمد الموسوي. هالليلة فرح والشارك ربح، هالليلة فرح. تحسين اتعنى من بغداد وسمعوا كلمته واجى ساعد هذه العائلة المستحقه ام ثلاث متخلفين. اهداء من حسين على ابو شنب العائلة، شفتهم انا حقيقة يعني يستحقون التقدير ويستحقون المعونة فجبنا لهم هالقاسم الله جبنا لهم اياه. عم ابو تحسين الله يعطيك العافية. حاضرين بكل شيء، وطيت تليفونها تليفون يمها. الله يخليك. خابرنا على كل شيء. رحمة عم ابو تحسين، شنو رايك بعمل وليدك الانسان البسيط اللي شفته؟ ممتاز، وانا شفت حكيك واقتنعت به وجيت انا واخوتي وجبنا. خلفت فرسان، خلفت فرسان يا الحسن مشكور، خلفت لك امير هبه كلش كبير، خلفت لك امير هبه كلش كبير، اسمع آية بجف راية كنها راية علي. كل شيء اول ثقة، امانه العالم تتوثق اللي تبرعوا بها لهذه العائلة، حتى الابره اوثقها مخافة من رب العالمين مو من ابن ادم، لان ابن ادم من الناس الشرفاء والغيرة العراقية امنوا به. حياكم الله ومستمر بالعطاء فنينا وكل شيء وصل لهم. هلا تقولوا هلا الشيخ المرجله، وباكر ننجمع كله بكربله، كله بكربله. هلا قولوا هلا بشيخ المرجله، وهلا قولوا هلا بشيخ المرجله، وباكر ننجمع كله بكربلاء. اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم عجل.